السلام عليكم. اجي شوفوا معنا la glace ديال الهنود. ها هو دبر على شي باكيت ديال الثلج، ها هو ضربو مع الارض، ها هو كيهرس فيه. اش بغا يصنع هذا؟ ما كاينه قرد قرد وداكشي direct في الحافيه، الارض غابيه. وها هو جاب لهم السيكاليم ديال la glace ديال الهنود. هادشي راه ما كاينش في الكره الارضية غير عند الهنود. هو هز الثلج ودايرو في هذيك الخاويه، ولا ما عرفت سميتها كاع، هذيك القرعة ديالهم اللي كيديروا فيها الثلج، نقولوا حنا الخاويه ولا شي جعبه ديال الحديد خاوية من الوسط، بدا كيرمي فيها الثلج. ها هو داير المعطير ديالها. السيد كيخلط، ها هو تيدقدق عاوتاني ويزيد في الثلج باش كلشي يتجمع ويطيب من الطرقعه ويزيد. اسيدي واش يصنع لنا هاد الهندي ودا glace ولا هاد العجب هذا؟ وناري يا كلبي ناري، والمعدة درني، ولكن كرشي ما باغاش تضرب هادشي. وانت كتشوف مازال تيخبط خبط خبط في هذاك الثلج، تيتكات مزيان في هذاك البريمي اللي داير. زيد عطية ورينا اش غتصنع. ازيد شاد هكا على ما عرفنا. وهذا هو تيقولوا ليه الالوان ديال la glace. المهم هما راه عندهم شي الوان بلا نهاية، الوان عندهم موجودين عارف الهنود. وزيد خويا الماء، قال لك كينقي يا سيدي، قال لك كينقي، ما كاينش الميكروب، النظافة عندهم. زيد زيد وعطية وزير وعمر. واجي نشوفو اش يديرو عاوتاني. والناس هاي هاد الناس واعرين، هاد الناس. زيد هادشي ولا معلق ولا كيدور دابا كاع. هما بداو عليه بال confiture ولا اش هذاك الشيء اللي عندهم هما تما. زيد زوق، زيد الحلاوة طلع سيدي، ما تخافش كيفاش غندير. هذا هو اش كيقولوا ليه جابانو، جابانو ال glacé. كاين جابانو العادي وجابانو ال glacé، هذا هو ال glacé. وسيدي بدا كيعطينا في الالوان، انا ما عرفتش منين ندبر على هذا الشيء هذا. وزيد ما كاين الالوان، وداك الشيء مازال تيدور وتيدور. قال لك يا ما تدور ترجع معاك دور، ومع هذا السيد كيدور وزيد في الالوان وزيد في الحلاوة باش يدخل اللسان ما يعرفش فين جا شي نيشان. وسير وسير هادي ما عرفتش انا واش هذا la sauce ولا شنو كاع، والله ما عرفت. ومازال تيدور هداك الشيء مازال تيدور. زيد شوفوا هاد la glace العجيب، وزيد وزيد وهاد الدمايات كاع تا هما، الله يستر اسيدي. قال لك ضرب الليكات زعما، ضرب الليكات في الكوشيه، اش من حليب ولا صباغه هادشي ولا فهمناش. سير اسيدي ها بديتي تيزوق ها باش كيعجبو بهداك الشيء عبار والثقة في النفس. اما كاين الزواق والالوان. زيد اخويا زيد، دوخ ليا بنادم، دوخ ليا بنادم، تلف ليا المعدة ما تعرفش داك الشيء شي هو كاع. وهكاك تتصاوب بيتزا نتايا، وها هو ال glace قريب يكمل. ال glace النتيجة ديالو طروفه في المورسوات وفي الطاسه وبصحتكم. وقولوا لي كي جاتكم هاد الشهيوه الشرفة.